السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم فيديو جديد في قناة ام امين، مرحبا بكم. المهم هنايا جبتكم معايا واحد المكازه ديال التركي. شوف البنات، حطوا الزيتون فيه كمية كبيرة و ب4 اورو 94 en promotion. حطوا حتى les épices 1 euro 50، يعني راهم promotion. كاع هادشي بالغوج راه promotion، يعني بغيتو تاخدو مثلا خدو هادوك بالغوج راهم promotion 1 euro 50. وراه فيها بزاف بحال هاد les boîtes، هادو كيكونوا فيهم بزاف البنات. نتوما كتشوفوا التحميره حتى هي راه فيها بزاف تبارك الله ب5 اورو. صافي حطوا. المهم ما عندهمش بزاف les promotions الصراحه. المهم البنات، هاد ال magasin راه ديال الترك، ديال التركيين، وعندهم كلشي حلال وكتلقاو عندهم كلشي، يعني اي حاجة بغيتوها. هذا راه الناس اللي كيعجبهم هذاك سميتو، نسيت، القزبور، القزبور هكاك، القزبور حبوب. هذا الجنجلان البنات داروا لي 95 سنتيم، بالنسبة للجنجلان الابيض ديال تزيين الحلويات هكايا ولا المملحات في رمضان. حطوا هنايا les sauces كاع بالانواع. حطوا هاد les feuilles، هادو صراحة ما عمرني جربتهم، كنت كناخذ من عندهم هادوك les feuilles الاخرين اللي كيداروا بهم البقلاوه. المهم مشيت باش نجيبهم ما لقيتهمش، ما عرفتش علاش، ولا واقيلا ما رديتش ليهم البال. المهم ما لقيتهمش. هنايا البنات عندهم الورقات ديال بريك البنات دايرة 1 اورو 3 سنتيم. هذه ديال سميتو دايرة 6 اورو شي حاجه. هنا عندهم الفرomاج خيله ديال سميتو هذاك ال fromage ديال la raclette البنات. ايوا صافي، هنا عندهم les sauces، كاع الانواع ديال les sauces، يعني الكبار الصغار، mais ما عندهمش ال promotion بزاف les sauces، لا كاينش ال promotion، يعني بقاو بالثمن ديالهم. هذا البنات بغيت نوريه لكم، زوين صراحه، كيجي مزيان مع les nems، وراه فيه قرعه كبيره. حتى انا كناخذ بحال هذيك كتبقى ليا شحال. صافي حطوا هاد سميتو المضخم داير 1 euro 50، ما نقصوش فيه الصراحه، بقى بالثمن ديالو. هنايا البنات الفرomاج شوفوه الثمن، 2 كيلو ديال الموتزاريلا صراحة زوينه، حطيتها لكم هكا باش تشوفوها. 2 كيلو ب14 الاورو و35 سنتيم. انا كنلقى بلي ثمن زوين، حيت هكاك 2 كيلو راح تجلس لكم بزاف. المهم البنات هنا حطوا الكنافه علاش كيقولوا ليها، بالنسبة للناس اللي كيعرفوا يديروها، انا صراحة ما عمري جربتها، الناس اللي كيبغيوها راه كاينه هنا. حطوا المهم كيكون عندهم les confitures، الزيتون، الورق العنب، كلشي عندهم. يعني بالنسبة اللي كيعجبهم داك الماكلة التركية كلشي كاين. باقي ما صورتش لكم الفريغو، عندهم الفريغو عامر بداكشي ديال ال stock ديال الفريغو. صافي هنايا حطوا، راكم عارفين البصله والبطاطا وداكشي حتى هو ديما خلاص، هادشي ديما كاين. المهم هادشي راه تيكون مهم في الدار، ضروري الدار يكون فيها البصله والبطاطا. ايوا صافي، المهم انا مشيت غير باش نجيب هذيك الورقة، ساعة ما لقيتهاش كاع، وقيله تسالت، وقيله تبعت ليهم كاملة. صافي هنايا حطوا البيض، البيض داير 5 اورو، تنشوفوا الثمن عادي بحال الدي. هنا حطوا بعض التمور البنات، وانا غادي نوري لكم واحد التمر صراحة ملي شفتو قلت ناخذو حيت زوين بزاف، والناس اللي غيكونوا في المغرب راه غيكونوا عاد كيعرفوا هذا التمر، راه تيكون في جهة زاكوره وراه زوين بزاف الصراحة هذا التمر هذا، وما غاليش البنات، فيه 700 غرام وداير 2 اورو 18، 2 اورو 18 سنتيم البنات، راه ما غاليش. هذا خلاص هاد التمور المعروفة هذه اللي تكون فيها داك النخل داير 4 اورو شي حاجة. حطوا بعض العسل هكايا هنايا كتشوفوا الثمن ديالو، يعني حطوا les confitures العسل، ولكن القراعي ديالهم ما كبارينش بزاف. حطوا الكركاع، يعني ما فيهش promotion صراحة، بغيت ناخذو mais ما فيهش promotion، داير 3 اورو وفيه 200 غرام البنات، mais ما فيهش promotion. صافي البنات هنا يحطوا des galettes comme d'habitude، يعني الزيت زيتون كتكون عندهم حتى هما. ايوا صافي هنايا حطوا العتاس وسكسو، هنايا كاين سكسو. هاد الكسو ديال الزرع قلا، ماشي الزرع، ما عرفتش. حطوا سميتو les pâtes. المهم انا غنوري لكم الروز. الروز تيكون عندهم على هذا الشكل هذا كبير، الخنشيت كبار. Les pâtes عندهم ما غاليينش البنات، دايرين 87 سنتيم، ما كاملاش 1 اورو، فيها 500 غرام. فيهم الانواع عندهم، هادوك كاع الصغارين زوينين حسب ما عندهم الاشكال. عندهم الزريعه البنات، بالنسبة للبنات اللي كيحماقوا على الزريعه، حتى انا خديت شويه. عندهم هاد les plateaux هادو، يعني المواعن، عندهم حتى المواعن، عندهم les jouets. هذا الصراحة عجبني، وقيلا عنده ال verre ديالو، الكاس مع ال verre ديالو، وداير 3 اورو، ماشي حاجة ما غاليش بزاف. هاد les assiettes حتى هما دايرين 2 اورو 72. ايوا هنايا حطوا les jouets، يعني les jouets حتى هما كاينين عندهم بالنسبة للناس اللي كيبغيو les jouets. وانا شفت هاد ال magasin ما غاليينش فيها les jouets الصراحه، اللي بغا يدير plaisir لوليداتو، بحال الا داروا كلشي promotion هنايا، يعني حطوا بزاف د الحاجات، les rideaux، les jouets، وحتى شوية دفاتر، ولكن ما صورتش لكم كلشي. المهم انا حطوا les jouets les princesses، نتوما كتشوفوا. المهم حيت مشيت مع بنتي غير شفت les jouets صافي تسطات، واخا عندها كلشي هادشي في الدار، la poussette، ال bébé، راكم عارفين البنات كيعجبهم هكايا يلعبوا مع bébé ولا poussette وداكشي. المهم ايوا كل واحد الله يخلي ليه وليداتو صافي. المهم البنات هنايا نتوما كتشوفوا صورت لكم شويه. المهم انا خديت من عندهم غير التمر، هذاك التمر البنات الا مشيتو خذوه صراحة زوين بزاف. انا خديته للدار وكنت كليت منه déjà، يعني حتى بنتي ذاقت منه، صراحة زوين بزاف، تيحمق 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 هذاك التمر. وخديت الزريعه وصافي وصورت لكم شوية وخرجت صافي. المهم هذاك التمر راه زوين، انا كنقولها لكم صافي. حنا ديك الساعات في المغرب كنا كنطيبوه مع الزيت، صراحة كيجي زوين هذاك التمر اللي قلت لكم صافي. هنايا حطوا بعد les accessoires ديال ال bébé، نتوما كتشوفوا les poupées، عندهم بصراحة بزاف les jouets. في الاول ما كانش عندهم هكا البنات، دابا حتى بدلوها ولاو فيها les jouets. المهم البنات صافي دابا انا غنمشي la caisse باش نخلص هذاك الشيء اللي خديت، وباش نخرج نشوف الا باقي غنمشي لشي magasin اخرى ولا نمشي للدار. راكم عارفين دابا الوقت الدراري قريبه. يلا البنات شكرا بزاف، كنتمنى الفيديو يعجبكم، ما تنساوش ليا من ال partage وال like و commentaire. وانا غنخلي لكم l'adresse ديال هذا ال magasin، واخا كما قلت لكم دابا ولاو بدلوها ما بقاوش فيها بزاف د الحاجات، mais quand même تقدروا تلقاو فيها حاجة intéressante. يلا بسلام عليكم، شكرا بزاف على المتابعة، يعاونكم.